السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بخير. النهاردة ان شاء الله هنشتغل مع بعض شنطة في منتهى السهولة بجد. ان شاء الله كده يا رب تعجبكم. الخيط اللي انا هستخدمه في الشنطة بتاعت النهاردة هو خيط سلسلة قطن. الخيط ده انا حبيته في الشغل جدا، وهستخدم معاه ابرة مقاس 5.5. تقدروا تستخدموا كمان لحد 6 او 6.5. الشنطة اللي احنا هنعملها النهاردة ممكن تستخدموا معاها اي خيوط متاحة عندكم. بس ما يفضلش يعني ان هو يكون خيط قطن بيور، علشان الشنطه تكون بس متماسكه والغرزه شكلها احلى. فيلا كده بينا نبدا على طريقه عمل شنطتنا النهارده ونقول بسم الله. هنبدا نعمل عقده بدايه، وهبدا ان انا ارتفع 25 سلسله. 2 3 4 كده انا ارتفعت 24 غرزة سلسلة. هديكوا برضو مقاس السلسلة دي بحيث لو حد شغال بخيط تاني يكون عارف المقاس اللي انا واقفة عنده. هنا 22 سنتي، وهرتفع كمان سلسلة. يبقى احنا اشتغلنا 24 سلسلة وارتفعت كمان سلسلة. شايفين السلاسل كده حرف الفي اهو. انا هبدأ ان انا اقلب السلسلة كده على الظهر. شايفين الارتفاعات اللي بتكون ورا دي؟ هي دي اللي انا هبدأ ان انا اشتغل فيها. هاجي كده في يعني انا هسيب اول غرزة واروح في ظهر الغرزة التانية، وابدأ ان انا ادخل كده في ظهر السلسلة واشتغل غرزة حشو. الغرزة اللي بعدها برضو غرزة حشو. السطر ده كله هيكون غرزة حشو. فوق كل غرزة كده بشتغل غرزة حشو بالشكل ده لحد ما بوصل لآخر السطر. كل شغلي في ظهر السلسلة غرز حشو، فهخلص كده لحد ما اوصل لآخر غرزة في السطر، وبعدين ارجع لكم علشان نطلع للسطر اللي بعده. انا كده بعد ما خلصت السطر كله من غرزة الحشو، دلوقتي هبدأ ان انا ارتفع سلسلة وهلف الشغل، وهاجي تحت الحلقتين لأول غرزة وهبدأ أدخل كده بالإبرة وأسحب الخيط واشتغل غرزة حشو. احنا كده بنأسس القاعدة بتاعة الشنطة. هبدأ ان انا ادخل كده تحت كل غرزة تحت الحلقتين، وابدأ ان انا اشتغل غرز حشو. عايزة اقول حاجة مهمة جدا لو حد مبتدئ لسه بيعمل القاعدة المستطيلة. في فيديو انا شرحاه للقاعده المستطيله بالتفصيل، لان في ناس بتكتب لي في التعليقات ان بيحصل تزايد في القاعده المستطيله لما يجوا يحوطوها بالغرز. فانا شارحه كل الكلام ده بالتفصيل، وازاي لو احنا عايزين ننفذ قاعده مستطيله بمقاسات معينه ليها حسبه كده بكل بساطه هتقدروا تنفذوها، بحيث ان انتوا في الاخر توصلوا لطول وعرض القاعده اللي انتوا حابين تنفذوه. فهسيب لكم لينك الفيديو في صندوق الوصف. فيديو بجد مهم جدا، ان شاء الله تستفادوا منه. فالوقت اللي احنا هنعمله ان احنا هنفضل ماشيين كده غرز حشو تحت الحلقتين لحد ما نوصل لاخر غرزه برضو بنشتغلها غرزه حشو، ونرتفع سلسله ونبدا نشتغل رايح جاي كده عدد من السطور من غرزه الحشو. فانا هخلص كده عدد من السطور وبعدين ارجع لكم علشان نكمل مع بعض. انا هنا كده بعد ما ارتفعت عدد السطور اللي انا ارتفعتها كلها 7 سطور. عايزه اديكم برضو المقاسات بتاعتها من هنا لهنا كده 7 سنتي، والعرض 23 سنتي. طيب دلوقتي بقى هنبدا ان احنا نحوط القطعه اللي احنا اشتغلناها دي بغرزه الحشو. هنا هرتفع سلسله، هلف الشغل كده، هاجي تحت اول غرزه وهشتغل غرزه حشو بالشكل ده، وهعلم الغرزة دي. في نفس المكان هشتغل كمان غرزة حشو. تمام. هبدأ دلوقتي فوق كل غرزة تحت الحلقتين كده ان انا اشتغل غرزة حشو.
فانا هشتغل كده غرز حشو لحد ما اوصل للزاويه الثانيه هنا، وبعدين ارجع لكم علشان نكمل مع بعض. انا كده خلصت غرز الحشو في الجزء ده. طبعا هنا اشتغلنا في اول غرزه غرزتين حشو، بدانا نشتغل فوق كل غرزه غرزه حشو. انا هنا جيت لاخر غرزه في السطر ده، فهبدا ان انا اشتغل فيها 3 غرزه حشو. هنا التزايد الثاني اهو. طبعا هنا هتقولوا انا ليه عملت غرزه واحده سوري غرزتين بس في المكان ده مش 3. احنا هنشتغل الثالثه بس واحنا بنقفل السطر. 1 2 3. يبقى انا اشتغلت في اخر غرزه في الناحيه دي 3 غرزه حشو. تمام. هبدا ان انا شايفين هنا كده الحلقه دي بنزل تحتها وبشتغل غرزه حشو، وشايفين العقده اللي جايه بميل بتبقى واحده جايه بالطول كده وواحده جايه يعني واحده جايه بميل كده وواحده جايه زي العقده كده. شايفين في اختلاف ما بينهم. لو دققنا هنلاحظ ان ده غرزه وده غرزه، او ده سطر وده سطر. تمام. دي كده بتكون غرزه الارتفاع اللي انا برتفعها وببدا ان انا امشي السطر، ودي نهايه السطر. فده سطر وده سطر عشان ما حدش يتلخبط هو هيشتغل غرزه الحشو فين. فهبدا ان انا طبعا لما باجي اشتغل غرزه الحشو على الغرزه دي بدخل تحت الضلعين اللي فوق كده وبسيب ضلع تحت بحيث ان انا ما يحصليش فراغ في الغرزه، وابدا ان انا اشتغل غرزه الحشو. طبعا انا كل الكلام ده شرحه بالتفصيل في الفيديو بتاع القاعده المستطيله. ببدا اشتغل كده غرزه حشو فوق كل سطر انا ارتفعته. انا هنا جيت لاخر الجزء ده، فهبدا ان انا اشتغل على الناحيه دي. فهبدا ان انا اجي في الغرزه اللي في الاولى دي وابدا اشتغل برضو التزايد بتاعي اللي هو 3 غرزه حشو في نفس المكان. بدخل كده تحت الحلقتين واشتغل 3 حشو. ثلاثة. ببدأ دلوقتي ان انا فوق كل غرزة كده برضو تحت الحلقتين بدون اي تزايدات، لان بعمل التزايد بس في زوايا القاعدة، واشتغل غرزة حشو. بالشكل ده هفضل مكملة لحد ما اوصل لاخر السطر، وبعدين ارجع لكم علشان نكمل مع بعض. انا هنا كده جيت لاخر السطر، فهبدأ برضو في اخر غرزة هنا ان انا اشتغل 3 حشو. باخد برضو خيط البداية ده اشتغل عليه بحيث ان انا انضفه وانا شغالة، وابدا ان انا اشتغل برضو فوق كل غرزة كده في كل دور انا ارتفعته غرزة حشو. خدوا بالكم هنا ان العقدة لما بنيجي نشتغل على جنب من جوانب القاعدة دي بيكون هنا يعني ايه الحلقتين والعقدة مش باينين قوي او ممكن يلخبطونا. فلو اتلخبطوا يعني بصوا هنا كده، اقلبوا القاعدة كده هتلاقوا هنا اهي السطر ده اهو والعقدة، سطر وعقدة. فخدوا بالكم عشان ما حدش يتلخبط ان الشكل هنا مختلف شوية، يعني ممكن يلخبط لو حد لسه مبتدئ ولا حاجة، ممكن ان هو يتلخبط. فممكن يلف الشغل ويتأكد اذا كان ده سطر او عقدة. بالشكل ده هكمل لحد ما اوصل للماركر هنا. جيت لاخر غرزة في السطر. اتفقنا ان هنا كنا اشتغلنا غرزتين حشو بس، فالتالتة هنكملها في قفلة السطر. فهاجي في نفس المكان كده واشتغل غرزة حشو. يبقى انا كده خلصت كل التزايد بتاع القاعدة.
طيب انا هنا معايا كل غرز القاعده دي، اجمالي الغرز دي 68 غرزه. عايزه اديكم برضو المقاس النهائي للقاعده. هنا 25 سنتي والعرض 9 سنتي. دلوقتي هبدا اجي في اول غرزه في الحلقه الخلفيه، واحاول اخد الحلقه كمان اللي تحتها دي، وابدا اشتغل غرز حشو في الحلقه الخلفيه، واخد معاها كمان الحلقه اللي تحتها دي. دي كده اول غرزه معايا في السطر، وهبدا ان انا احط الماركر. فوق كل غرزه كده هشتغل غرزه حشو في الحلقه الخلفيه، هنا كده بعد ما خلصت كل السطر من غرزة الحشو في الحلقة الخلفية، هنبدأ دلوقتي بقى ان احنا نقفل السطر ونطلع للسطر اللي بعده ونبدأ غرزة الشنطة. فهنبدأ هنا نقفل في اول غرزة تحت الحلقتين كده بغرزة منزلقة، وهنرتفع سلسلتين، 1 2. السلسلة التانية دي هي اللي هعلمها بالماركر. شايفين الغرزه اللي اتكونت دي غرزه المنزلقه، دي ماليش دعوه بيها، محدش يفتكرها غرزه ويروح يشتغل فيها. فدلوقتي انا هرجع دلوقتي للغرزه اللي قبلها دي واشتغل فيها. هلف الخيط كده على الابره وهدخل في الغرزه دي. شايفين دي غرزه المنزلقه اللي طالع منها الارتفاع، ماليش دعوه بيها، بروح للغرزه اللي قبلها وادخل كده تحت الحلقتين والف الخيط على الابره واشتغل نص عمود. هتخطى غرزه واروح للغرزه اللي بعدها، هلف الخيط كده على الابره واشتغل عمود. الغرزه اللي تخطيتها دي هلف الخيط كده على الابره وادخل برضو تحت الحلقتين واشتغل نص عمود. هلف الخيط على الابره ومحدش ياخد ومحدش يتلخبط ويروح يشتغل في الغرزه اللي احنا اشتغلنا فيها دي. كده الغرزه اللي عليها الدور واللي بعدها اهي، هتخطى غرزه واروح للي بعدها اشتغل غرزه عمود، وبرجع تاني للغرزه اللي تخطيتها اشتغل فيها نص عمود. بروح للغرزه اللي بعدها بتخطاها، والغرزه اللي بعدها ادخل كده تحت الحلقتين اشتغل غرزه عمود. برجع للغرزه اللي تخطيتها وارجع كده ادخل تحت الحلقتين واشتغل نص عمود. السطر ده كله تكرار من غرزه العمود والنص عمود بالتبادل كده، ان انا بتخطى غرزه وفي غرزه اشتغل عمود وارجع للغرزه اللي قبلها واشتغل نص عمود. هفضل اكرر كده لحد ما اوصل للماركر. هنا هخلص وبعدين ارجع لكم علشان نقفل السطر مع بعض ونطلع للسطر اللي بعده. ده كده شكل السطر الاول بعد ما خلصنا الغرزه بتاعتنا. دلوقتي بقى هنقفل السطر. هاجي في الارتفاع اللي احنا اشتغلناه من سلسلتين ده، وهدخل كده وهقفل بغرزة منزلقة. تمام. شايفين الفراغات اللي اتكونت عندنا دي، هي دي الاماكن اللي انا هشتغل فيها. الفراغات دي اللي بين الاكس ماليش دعوة حرف الفي ده ماليش دعوة بيه خالص، انا هشتغل في الفراغات دي. فهرتفع دلوقتي كده سلسلتين، وهحط برضو الماركر هنا في السلسلة التانية، وهاجي في الفراغ اللي تحت السلسلتين اللي انا ارتفعتهم دول وهشتغل نص عمود. الفراغ ده والفراغ ده هو اللي هروح اشتغل فيهم. هتخطى الفراغ ده واروح في الفراغ التاني ده اشتغل عمود.
هرجع تاني للفراغ ده واشتغل نص عمود. برتفع كده بالخيط لفوق بارتفاع الغرزة وبشتغل نص عمود. اروح في الغرزة اللي بعدها، شايفين الغرزة اللي طالع منها العمود دي؟ انا هرجع تاني اشتغل فيها، بس هروح للي بعدها الاول هشتغل فيها غرزة عمود، والغرزة اللي كان طالع منها عمود اللي انا اشتغلتها قبل كده هشتغل فيها نص عمود، يعني هشتغل فيها مرة عمود ومرة نص عمود. هرتفع كده بارتفاع الغرزة واطلع من الثلاث حلقات مرة واحدة، يبقى انا بشتغل فيها نص عمود بالشكل ده. الغرزة هي اللي طالع منها العمود هرجع لها تاني، بس هشتغل الاول في الغرزة اللي بعدها غرزة عمود. بلف الخيط على الابره وبرجع بقى للغرزه اللي قبلها اللي انا كنت اصلا اشتغلت فيها غرزه عمود، هشتغل فيها نص عمود. غرزه سهله وبسيطه جدا جدا جدا، وكمان زي ما انتم شايفين نتيجتها كده حلوه قوي. شايفين العمود اهو اللي انا اشتغلته في الغرزه دي في الفراغ ده، هروح للفراغ اللي بعده الاول اشتغل فيه عمود، وبعدين ارجع للغرزه اللي قبلها اللي انا كنت اصلا اشتغلت فيها العمود هشتغل فيها نص عمود. طيب هفضل اكرر كده بنفس الشكل لحد ما بوصل لاخر السطر. هخلص كده وبعدين ارجع لكم نقفل مع بعض السطر ونطلع للسطر اللي بعده. هخلص كده وبعدين ارجع لكم. انا كده بعد ما خلصت السطر التاني، شايفين بجد جمال الغرزه حلوه قوي. طيب دلوقتي بقى هنبدا ان احنا نقفل السطر، هنشوف مع بعض كده هنقفله ازاي. شايفين انا هنا كده اشتغلت اخر غرزه او اخر مجموعه، اشتغلت عمود ورجعت اشتغلت نص عمود. طيب دلوقتي المفروض ان انا اكمل الغرزه بتاعه العمود دي ان انا برجع اشتغل فيها نص عمود. فشايفين الغرزه الاولى اللي انا كنت اشتغلت فيها نص عمود دي هروح اشتغل فيها عمود، وهرجع تاني للغرزه اللي انا كنت اشتغلت فيها عمود هشتغل نص عمود. دلوقتي بقى هنبدا ان احنا نقفل السطر. هنيجي هنا في الارتفاع بتاع السلسلتين وهقفل في السلسله الثانيه بغرزه منزلقه، وهنبدا نكرر نفس اللي احنا عملناه بالظبط في السطر اللي قبله، ان احنا بنرتفع سلسلتين وباجي في الفراغ اللي تحت السلسلتين ده ابدا ان انا اشتغل نص عمود، وابدا اكرر بالظبط اللي احنا عملناه في السطر اللي قبله. بتخطى غرزه وفي اللي بعدها ابدا اشتغل عمود، واللي قبلها نص عمود. طبعا غرزة العمود دي انا برجع اشتغل فيها تاني نص عمود مع الغرزة اللي بعدها اللي بشتغلها عمود، يعني هاجي في الغرزة اللي بعدها دي اشتغل عمود وبعدين ارجع تاني للغرزة دي اشتغل نص عمود. هفضل اكرر كده واقفل السطر بنفس الطريقة زي ما شفنا مع بعض. فانا هرتفع كده بعدد من السطور وبعدين ارجع لكم علشان نكمل مع بعض. انا هنا كده بعد ما ارتفعت بعدد من السطور، شايفين بجد الغرزة جميلة جدا. دلوقتي انا الخيط خلص معايا، فانا هاجي هنا في اخر غرزة هشد الخيط وهنجيب ابرة التنظيف وهبدأ اجي كده في الحلقة التانية اللي انا كنت حاطة فيها الماركر دي، هدخل كده تحت الحلقتين كده بالشكل ده. شايفين المكان اللي طالع منه الخيط ده؟ المكان اللي طالع منه الخيط ده هدخل فيه وهدخل كمان في الحلقة اللي تحته دي. شايفين اهو انا كده بكون اخر غرزة بحيث ان الغرز كلها شايفين تكون شكل بعضها، والتقفيل بتاع الشغل ما يكونش باين خالص والفينش يكون احلى. نبدأ بقى ننظف الخيط تحت الغرز بالشكل ده. طبعا انا هنا بس عشان الخيط خلص معايا، احنا لسه هنشتغل سطر من غرزة الحشو. طيب انا هبدأ ان انا اجيب الخيط، طبعا انا هنضف باقي الخيط في لسه تحت الغرز بس عشان وقت الفيديو.
ما يكونش طويل عليكم. انا عايزه كمان بس اديكم المقاس اللي انا ارتفعته هنا. انا ارتفعت يعتبر 17.5 سنتي، 17.5 سنتي من بدايه الغرزه بتاعه الشنطه، انما 18 سنتي من اول الحشو اللي في الحلقه الخلفيه. تمام، يعني ارتفعت كام دور؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ادوار. طيب دلوقتي هاجي من الجنب هنا كده في اي غرزه من الجنب، هدخل كده تحت الحلقتين، هبدا ان انا اسحب الخيط، هرتفع سلسله، ماليش دعوه بالسلسله دي خالص، هبدا ادخل كده تحت الحلقتين واشتغل غرزه حشو. خدوا بالكم هنشتغل غرز الحشو ازاي. طيب شايفين الفراغ ده؟ الفراغ ده هدخل كده في الفراغ واشتغل غرزه حشو. الغرزه اللي بعده دي هشتغل تحت الحلقتين. شايفين العمود ده، الفراغ ده، تحت الحلقتين كده ادخل واشتغل غرزه حشو. شايفين العمود ده او النص عمود ده، بدخل كده تحت الحلقتين واشتغل غرزه حشو. الفراغ ده اللي هو بين الغرزه والتانيه، هدخل كده في الفراغ واشتغل غرزه حشو. الغرزه اللي بعدها بدخل تحت الحلقتين، يعني انا مره بدخل في الفراغ ومره بدخل تحت الحلقتين. شايفين هنا الفراغ، هدخل كده في الفراغ نفسه واشتغل غرزه حشو. هنا هدخل تحت الحلقتين، هنا في الفراغ. بالشكل ده بفضل ان انا اكمل كل السطر ده لحد ما بوصل للنهايه هنا غرز حشو بنفس الطريقه. فهخلص كده وبعدين ارجع لكم. انا هنا كده خلاص بعد ما خلصت سطر غرزه الحشو، هبدا دلوقتي ان احنا نقطع الخيط. طبعا هنسيب مسافه كده برضو علشان نثبته وننضفه. طبعا انا هنا كده اشتغلت اخر غرزه حشو وبعدين هطلع بالخيط من هنا كده، واتفقنا ان اخر غرزه يعني بدل ما نقفل بمنزلقه ويكون شكل الشغل مش التقفيل مش واحد او شكل الغرز مش واحد، فبنقفل بالطريقه دي ان احنا بنجيب ابره التنظيف ونبدا ندخل تحت الحلقتين لاول غرزه بالشكل ده، ونرجع ندخل تاني في نفس المكان اللي كان طالع منه الخيط، بس بندخل كمان تحت الحلقة اللي هي دي علشان يكون متثبت كويس اكتر. وهنا برضو بنبدأ ان احنا ننظف الخيط تحت الغرز. كده خلاص بعد ما احنا خلصنا الشنطة تمام، هنبدأ نعمل ليها قلاب صغنن هنا كده. فيلا كده بينا نبدأ ونشوف كده هنعمله ازاي. نعمل عقدة بداية ونشتغل 11 سلسلة، نرتفع كده 11 سلسلة، 1 2 3. لما ارتفعت 11 سلسلة هرتفع كمان سلسلة، وهبدأ ان انا اجي في ظهر السلاسل في ظهر السلسلة التانية كده، وهبدأ ان انا اشتغل غرزة حشو. برضو اللي بعدها غرزة حشو. في كل غرزة كده بشتغل في ظهرها، يعني في ظهر السلسلة بشتغل غرز حشو. انا كده خلاص اشتغلت اخر غرزة. هبدأ ان انا افك غرزة الارتفاع دي، هبدأ ان انا افك غرزة او عقدة البداية دي، وهشتغل فيها 3. هشتغل فيها 3 حشو، 1 2 3. لما نشد الطرف القصير ده كده، الدايره بتاعت عقده البدايه بتبقى ضيقه تاني، فما بيحصليش فراغ هنا.
هبدأ دلوقتي، شايفين كده الحلقة الأمامية دي، هاجي في الحلقة الخلفية وأبدأ أشتغل فوق كل غرزة غرزة حشو بالشكل ده. فوق كل غرزة كده في الحلقة الخلفية هشتغل غرزة حشو. هكمل كده لحد ما اوصل لاخر السطر. هنا انا كده جيت لاخر غرزة، هبدأ ان انا ارتفع سلسلة وابدأ اجي كده تحت الحلقتين فوق كل غرزة بالشكل ده، وابدأ اشتغل غرز حشو. فوق كل غرزة كده هشتغل غرزة حشو لحد ما بوصل للثلاث غرز اللي انا اشتغلتهم هنا. شايفين 1 2 3. اللي هيتلخبط يعلم الثلاث غرز دول واحنا بنعمل التزايد، يعني لما باجي اشتغل الثلاث غرز يعلم اول غرزة واخر غرزة، او يعلم اول غرزة ويكون عارف ان 1 2 3 هما التزايد. فانا هخلص كده غرز حشو لحد ما اوصل للثلاث غرز دول وبعدين ارجع لكم. انا كده جيت للثلاث غرز اللي احنا كنا اشتغلناهم تزايد، فهبدأ ان انا فوق كل غرزة فيهم، يعني هم 3 غرز، هشتغل فوق كل غرزة 2 حشو، يعني 1 2 في نفس المكان. اشتغلت كده غرزتين في اول غرزة، والتانية والتالتة برضو هشتغل في كل واحدة 2 حشو، يعني الثلاث غرز بقوا 6 غرز. دلوقتي هبدأ فوق كل غرزة كده على الناحية التانية ان انا اشتغل غرزة حشو طبعا بدون اي تزايد لحد ما بوصل لاخر السطر. هخلص كده وبعدين ارجع لكم. انا كده خلاص وصلت لاخر السطر. انا عايزة برضو اقول حاجة في التزايد هنا، مش عارفة ليه انا ناسية ان انا احط لكم الماركر هنا. احنا هنا عملنا في كل غرزة 2، يعني كانوا 6 غرز بدايتهم من هنا 1 2 3 4 5 6. فالغرزة الاولى في التزايد دي نحط فيها الماركر هنا كده، والغرزة برضو الستة دي نحط فيها ماركر علشان محدش يتلخبط في اماكن التزايد. فهنا هنرتفع سلسلة وهنلف الشغل كده، وهبدأ ان انا اشتغل غرز حشو لحد ما اوصل للمكان اللي فيه الماركر. انا كده جيت للمكان اللي فيه الماركر، فهبدأ ان انا اشيل الماركر كده. هو ده هيكون اخر تزايد، فما نحطش بقى الماركر تاني خالص. اول غرزة هنا انا هشتغلها تزايد، يعني 2 في نفس المكان غرزة حشو. الغرزة اللي بعدها هشتغلها غرزة حشو واحدة. هبدأ اروح للغرزة اللي بعدها وهشتغل 2 حشو. الغرزة اللي بعدها هشتغل غرزة حشو واحدة. الغرزة اللي بعدها هشتغل غرزتين حشو. واخر غرزة في التزايد هشتغلها فرد، يعني غرزة واحدة بس. طبعا احنا كده هنوقف التزايد، فهنشتغل فوق كل غرزة غرزة حشو واحدة بس لحد ما اوصل لاخر السطر. هخلص كده وبعدين ارجع لكم. هنا انا جيت لاخر السطر، فهبدأ في اخر غرزة هنا اشتغلتها هشتغل فيها كمان غرزة حشو. هاجي في السطر ده هشتغل غرزة حشو، بدخلش تحت الغرزة كلها، بدخل تحت الضلعين اللي فوق دول بس علشان ما يحصلش عندي فراغ ويكون شكلها احلى. تمام. هبدأ اجي هنا واشتغل غرزة حشو، اجي هنا واشتغل غرزة حشو، وهنا اشتغل برضو غرزة حشو، وفي نفس المكان برضو هشتغل كمان غرزة حشو، وهقفل في اول غرزة هنا بغرزة منزلقة
بالشكل ده. هبدأ ان انا اقطع الخيط، طبعا هسيب مسافة علشان اخيط القلاب في الشنطة. هنطلع بالخيط من هنا كده، ده كده شكل القلاب. بنحطه بقى هنا كده، طبعا بنيجي من ورا هنا كده، هنركبه دلوقتي مع بعض، بس هنشتغل الاول مع بعض ايد الشنطة. فيلا كده بينا نشوف هنشتغلها ازاي. هنبدأ دلوقتي ان احنا نشتغل الايد، فهنبدأ نعمل دايرة سحرية. الدايرة السحرية ان انا بلف الخيط القصير كده، بمسكه بصبعي كده، وبلف الخيط الطويل لورا بالشكل ده، وببدأ ادخل من تحت الحلقة الاولى دي بالابرة كده، واسحب الخيط الطويل. مش بقفل الدايرة ولا حاجة، بحط ايدي هنا كده اثبت الخيط، واطلع ايدي من الدايرة، وابدأ ان انا امسك الخيط الطويل بايدي هنا كده، واشتغل غرزة سلسلة بثبت بيها الخيط. ابدأ اشتغل جوه الدايرة 5 حشو. 1 2 3 4 5. اشتغلت كده 5 حشو. لما اشد الطرف القصير ده، الدايرة دي بتضيق معايا وبتبدأ تقفل بالشكل ده. طيب شايفين حرف الفي ده؟ حرف الفي ده كل حرف في كده بيكون تحته عقدة. شايفين الدايرة الصغننة دي؟ الصغيرة دي بقى هي اللي هدخل فيها وهبدأ ان انا اشتغل. شايفين كل حرف في كده تحته حلقة صغننة كده، هنبدأ ندخل ونشتغل فيها. طيب دلوقتي هقفل في اول غرزة تحت الحلقتين كده بغرزة منزلقة. تمام. هبدأ دلوقتي ان انا اجي دي كده اول غرزة، هبدأ انزل للحلقة اللي تحتها دي وهشتغل فيها. يعني هدخل كده بالإبرة، يا بس في أول سطر كده عشان ده سطر البداية بتكون ضيقة شوية أهي. هدخل كده تحت الحلقة وأبدأ أسحب الخيط واشتغل غرزة حشو. أول غرزة دي هنعلمها كده بالماركر. هروح للحلقة اللي تحت دي وأبدأ أشتغل غرزة حشو. أدخل كده تحت الحلقة، أسحب الخيط واشتغل غرزة حشو. حرف الفي اهو الحلقة اللي تحته بدخل فيها وابدأ اشتغل غرزة حشو. الحلقة اللي بعدها هدخل فيها واشتغل غرزة حشو. كده اشتغلنا 1 2 3 4. اخر غرزة هدخل تحت الحلقة واشتغل غرزة حشو. هاجي في اول غرزة واقفل بغرزة منزلقة، وابدأ اجي تحت الحلقة الاولى دي واشتغل غرزة حشو، ونعلم اول غرزة. ببدأ اروح للغرزة اللي بعدها برضو في نفس المكان اللي احنا بندخل فيه تحت في الحلقة دي اللي هي تحت حرف الفي، ونبدأ نشتغل غرزة حشو. مش عايزة حد يشد ايده خالص واحنا شغالين، بحيث ان الغرز ما تكونش ضيقة قوي وتضايقكم وانتوا شغالين. وبس عشان اول سطر كان سطر البداية بالشكل ده. اشتغلنا 1 2 3 4 5 كده، خلصنا كل الغرز. هنبدأ نروح، شايفين الحلقة اهي ده حرف الفي جوه اهو، فهبدأ اشيل الماركر ده واشتغل في الحلقة اللي تحت دي غرزة حشو، واعلم الحلقة دي بحيث ان انا اكون عارفة ان انا اشتغلت ال5 غرز كلهم، منساش غرزة منهم. 2 3 4 5.
ونكمل برضو بنفس الطريقة ان احنا بنشيل الماركر ونيجي كده، ده حرف الفي جوه اهو، ده الحلقة اللي انا بشتغل فيها، بشتغل غرزة حشو وبعلم اول غرزة بحيث ان انا اكون عارفة ان انا اشتغلت عدد الغرز اللي انا بدأتها مظبوط 5 غرز، ما نسيتش منهم حاجة، وابدأ ان انا اكرر في كل حلقة من اللي تحت دي غرزة حشو، وهكذا بفضل اكمل كده لحد ما ارتفع بطول الايد اللي انا محتاجاه. فانا هرتفع كده بطول الايد وبعدين ارجع لكم علشان نكمل مع بعض. دلوقتي انا خلاص خلصت ايد الشنطة، شايفين شكلها جميل جدا. دلوقتي هبدأ ان انا اجي في الغرزة دي كده واقفل بغرزة منزلقة. هبدأ ان انا اسحب الخيط من هنا كده، وهبدأ ان انا اجيب ابرة التنظيف وهبدأ ان انا ادخل كده تحت الغرزتين دول، يعني احاول ان انا اثبت الخيط بالشكل ده. وهبدأ اخد طرف البداية ده ان انا اخده تحت الغرز، هبدأ اجي كده واسحبه بالابرة لجوه. طيب ده كده شكل الايد بعد ما خلصت. انا برضو عايزة اديكم مقاس الايد، طبعا اي حد حابب يطول الايد عن كده مفيش اي مشكله، كل الحاجات دي طبعا بتكون راجعه ليكم انتوا، بس انا هديكم المقاس بتاعي هنا 44 سنتي. تمام، 44 سنتي طول الايد. طيب دلوقتي بقى عايزين ان احنا نثبت القلاب ده. فهبدا ان انا برضو اجيب ابره التنظيف بمسك الشنطه بالنص كده، وببدا ان انا اتني الاتنين، او ببدا ان انا اعد الغرز بحيث ان هي تكون قد بعضها بالشكل ده. احاول ان انا اظبطها، يعني هنا ادي 1 2 3 4 بالشكل ده، والناحية التانية نفس الحكاية 1 2 3 4. تمام. طيب بالشكل ده، وهبدأ ان انا اجي في نص الشنطة كده، طبعا نحاول نظبطها، نحاول ان احنا نكون مخلينها في نص الشنطة بالظبط بالشكل ده. هي كده معايا في نص الشنطة اهي. هبدأ بقى ان انا اجي من ورا كده، اثبت بايدي وادخل، وابدا ان انا ادخل كده ايه تحت الغرز، وابدا ان انا اثبت القلاب الصغنن ده. هفضل ادخل واخرج كده، هخلص كده خياطة القلاب وبعدين ارجع لكم علشان كمان نركب الايد مع بعض ونشوف الشكل النهائي بقى عامل ازاي.
دي كده شكل شنطتنا بعد ما خلصت. ما تنسوش تشاركوني رأيكم في التعليقات في شنطتنا النهارده. يا رب كده تكون عجبتكم. ما تنسوش لو لسه كمان مكملين معايا الفيديو وناسيين تعملوا اشتراك للقناه، يسعدني طبعا انضمامكم للقناه. اهم حاجه كمان ما تنسوش تفعلوا الجرس. اشوفكم على خير كده في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.